السلام عليكم، كي دايرين لاباس؟ اليوم غادي نهضر لكم على الناس اللي كيعانيو من السعال. كما كتعرفوا دابا البرد، الناس اللي كيكون عندهم سعال جاف، الكحبه الخاويه ولا العامره. جبت لكم هاد السيروات طبيعيين. جبت لكم فيتوبوليس، راه فيه ادولت وفيه اونفون بالنسبه للكبار والصغار. كما كتشوفوا معايا هنا، هذا فيتوبوليس ادولت. يساعد على تهدئة المجاري التنفسية وتلطيف الحلق. فيه صمغ النحل وفيه الزعتر وفيه فيتامين سي، راه كيقوي المناعة. كيتخاد 3 المرات في النهار. بالنسبة للكبار ياخدو عشق كبير 3 المرات في النهار. الثمن ديالو كيدير 79 درهم و90 فرانك. فيه 150 ايميل. وبالنسبة للأطفال ها هو فيتوبوليس اونفون، حتى هو نفس التركيبة، فيه فيتامين سي وفيه صمغ النحل، حتى هو يساعد على تهدئة المجاري التنفسية وتلطيف الحلق. كيتخاد بالنسبة للوليدات الصغار كياخدو عشق صغير 3 مرات في النهار. حتى هو نفس الثمن، كيدير 79 درهم و50 فرنك. هاد السيروات راه طبيعيين. وهاد كينتكس هذا حتى هو كونفور ريسبيراتوار. كيدير الثمن ديالو 55 درهم. هانتوما، مكون من الأعشاب. هذا كيتخاد حتى هو من عامين الفوق. وكاين هنايا جبت لكم هاد توديكس حتى هو سيرو. هذا راه سون الكول، حتى هو طبيعي وسون سكر، يعني ياخدو حتى الناس اللي ديابيتيك، الناس اللي فيهم السكر. ما فيش مشكل. يعني وياخدو حتى الرضع، يعني ابتداء من عام ممكن ياخدوه. الرضع ياخدو ان كوير كافي دو فو باغ جور، يعني معلقه صغيره 2 المرات في النهار للرضع. بالنسبه للاطفال ياخدو 1 المعلقه 3 المرات في النهار. بالنسبه للكبار راه كياخدو معلقه كبيره 3 المرات في النهار. هذا راه بلا سكر. ما فيش الكحول، خالي من الكحول، طبيعي. الثمن ديالو كيدير 79 درهم و90 فرنك. غير باش تعرفوا، راه هاد السيروات اللي طبيعيين كيكونوا شويه طالعين في الثمن. فيديو اخر غنزل لكم سيروات اللي تيكونوا رخص الثمن، ولكن هادوك راه كيكونوا داخلين فيهم لي برودوي شيميك مثلا. كيكون فيهم الكول، وكاين واخا يكونوا رخاص. هادو طبيعيين. وبالنسبه للناس اللي كاين الناس اللي كياخذوا هاد السيروات هادو، وما كيديروا لهم والو، يعني ما كينفعوهم بوالو. يعني في هاد الحاله هادي كيخصهم ياخذوا لي زونتيبيوتيك. بالنسبه هنايا كاين ماكروماكس لازيتروميسين، فيها 3 الحبات. الثمن ديالو كيدير 63 درهم. كاين ماكروماكس، كاين ازيكس، حتى هو لازيتروميسين، راه بحال بحال، غير الاسم التجاري كيتبدل، اما راه نفس التركيبه. كاين ازيكس، كاين ازيباك، كاين ازيميسين، وكاين زيتروماكس. هادو راه كلهم لازيتروميسين، غير نقول لكم غير الثمن ديالهم اللي تيكون مختلف. بحال دابا كيما كتشوفوا معايا هنايا تيكونوا فيهم 3 الحبات. كناخذوا حبه في النهار مده 3 ايام، حبه واحده من بعد الماكله مده 3 ايام. ممكن تاخدوهم مع السيرونيت، حيت كاين الناس كياخدوا السيروات ما تينفعوهم بوالو، تيقول لك ما دار ليا والو، تيكونوا مزيرين بزاف. ها نتوما كما كتشوفوا معايا، هاد ماكروماكس كيدير 63 درهم. وهذا ازيكس كيدير 79 درهم و70 فرانك. كاين ازيباك كيدير 60 درهم ازيباك. كاين ازيميسين كيدير هذا كيدير 66 درهم ازيميسين. كاين زيتروماكس، هذا كيدير 79 70. راه نفس التركيبه، غير الاسم التجاري كيتبدل. هذا فيما يخص هذا الفيديو. دمتم في رعاية الله. الى فيديو قادم، والسلام عليكم.